ايه دي هندسه؟ هات كرسي يا ابني. ريحنا بس. اقعد معايا. عايز تفهم ايه بس؟ عايز افهم دي بتاعت ايه بس دي؟ ايه اللي انت بتعمله ده ايه ده؟ لا يا جنب كده كشري سيبني شغال. انا مش هزعجك يعني خليك شغال. مش هزعجني يا عم كشري. معلش هو دي بتاعت الطابع. معلش يا هندسه يعني ريحني بس. عاوز تفهم ايه يا عم كشري؟ دي بتاعت ايه؟ دي الصباط يا عم كشري. ودي طيب يا هندسه. دي الكتيبه. وايه ده؟ لا اقعد يا عم كشري. هنفهم بس يا هندسه منك. معلش يا عم. انا عايز اتعلم منك. يا عم كشري عايز اشتغل. انا عايز اشتغل زيك يا هندسه. انا عايز اشتغل. معلش يا عم محمد بس. طب وايه ده؟ ايه البلاستيك ده ولا؟ مش المفروض ده يبقى حديد مش ده بجاج ولا صيني ده ولا ايه؟ اقعد يا عم. ايه ده هندسه؟ خلاص اشتغل مش هعطل. هات يا ابني السلك. يا هندسه ده لا حول ولا قوة إلا بالله. انا فاهمني بس. يا عم كشري اسكت. فاهمني. طب ده طب ايه ده؟ اسكت طيب. طب ده ايه ده؟ انت مالك ومال دي ايه؟ طب دي ايه دي طيب؟ دي ايه؟ السلسله دي ولا غلطه حالنا ده ولا ايه؟ اقعد يا عم كشري. ربنا يستر. ايه ده؟ عبود سنان؟ ايه ده؟ هات يا عم ده الرحم ده ولا ايه؟ يلا يا ابني هات العده. انا اقول لك عدا اشتغل. اتعلم منك. اشتغل طيب اشتغل. اشتغل مكاني يا عم كشري. لا ما ينفعش. ما ينفعش انت عندك حاجه بقى هندسه. اتفضل بس هجيب لك الفرشه وبيجي. اجي انت ست سنين. اما ربنا يكرمك بزبون رخم زي اللي انتوا شايفينه معانا ده. مش رخم يا جدعان اعمل ايه؟ بزبون رخم لما ربنا يكرمك بزبون رخم زي ده كده